هل لعب الحديد يؤدي بك إلى الضعف الجنسي؟ معقولة دكتور؟ حاب تعرف الحقيقة المرة؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدينا الجدد، معكم الدكتور فراس العلي، احييكم اينما كنتم على قناتكم الطبيه. وفي حلقه اليوم اوجه رساله للشباب المبتدئين في رياضه لعب الحديد او في رياضه اخرى، بسبب انتشار فيديوهات كثيره عليها مشاهدات بالملايين. يقوم بعض الاطباء باعطاء معلومات خاطئه للاسف عن هذه الرياضه وعن اضرار ممارسه الرياضه وعن ممارسة رياضات أخرى. طبعا هذا الموضوع يهم شريحة كبيرة في مجتمعنا من الرجال والنساء، الصحة الجنسية للرجل. خلينا نتكلم اليوم، سوف أشرح لكم عن 10 فوائد يجنيها الرجل وصحته الجنسية من ممارسة لعبة أو رياضة الحديد أو رياضة أخرى. طبعا ليش الشباب كان عندهم استنفار ومستفزين وكانوا يعلقون على هذه الفيديوهات التي عليها مشاهدات بالملايين؟ بسبب الأخطاء التي وقع بها بعض الأطباء، وبين أنه ما عندهم معلومات كافية في هذا الاتجاه. مثل على سبيل المثال، لما الطبيب ما يفرق بين الهرمونات والمكملات الغذائية، ما يفرق وما يعرف نسبة البروتين في البيضة الواحدة، وحتى من شكل الطبيب يبين انه بحياته ما شال اثقل من كيس بصل للاسف. فالشباب كانت يعني تعليقاتها قاسية على الطبيب، وهذا طبعا يؤدي الى زرع بذرة الشك بين الناس وبين الاطباء. ولهذا ارجو التحري المعلومة الصادقة الطبية وشغل الفلتر لكي تفهم المعلومة. خلينا ندخل بالموضوع. شلون رفع الحديد يساعد في زيادة الصحة الجسدية والجنسية للرجل؟ النقطة الأولى، 10 نقاط على السريع ونختم هذا الموضوع. وأرجو منكم نشر هذا الفيديو وإرساله للناس اللي تمارس، الشباب خاصة التي تمارس هذه الرياضة، لأن قاعدين الشباب محبطين بسبب مثل هذه الفيديوهات. الفائدة الأولى، يزيد حجم الكتلة العضلية. إذا أنت تدرب الكتلة العضلية بألعاب القوة يزيد الكتلة العضلية. طبعا إخوان الكرام، خلينا نركز على نقطة مهمة جدا. أنا أتكلم عن الناس اللي طبيعيين البسيطين اللي مثلنا، اللي إحنا نروح النادي نتدرب بدون استعمال الهرمونات أو أشياء كيميائية أخرى. هذا موضوع ثاني، هذا الموضوع نعوفه ونتركه لحلقات أخرى، لأن هذول الناس اللي يستعملوا الهرمونات يجب أن يكون بروفيشنال. يجب هو يعني هذا الشخص اللي يستعمل الهرمونات يكون رياضي محترف، عنده استعراض أو عنده بطولة أو عنده مشروعه الخاص في حياته، ولذلك هو يقوم بالتضحية في أشياء كثيرة للوصول لهذا المركز، ويكون عنده قدرة مالية، يكون عنده تحاليل كثيرة هو يجريها، ويكون عنده طبيب يشرف عليه. احنا نتكلم عن الناس البسطاء اللي مثلنا اللي ما يستعملوا الهرمونات. فهذه الفائدة الأولى، يزيد حجم الكتلة العضلية بطريقة طبيعية. ثاني شيء، يزيد كثافة العظام. كثير من الناس يعاني من هشاشة العظام، وخاصة بعد الأحداث الصحية في آخر سنتين. هذا الشيء أيضا العضلات تأثرت، الكتلة العضلية تأثرت، الكثافة العظام. فهذا شيء مفيد، وخاصة للمبتدئين، للناشئين، للشباب الصغار. احنا فوق ما نشجع الشباب على ممارسة الرياضة، حتى الملاكمة ما خلصت منهم من هذا الطبيب، لا الملاكمة ولا فنون القتال، كل شيء انتقاد انتقاد انتقاد. يحبطون من عزيمة الشباب. انت فوق ما تشجع الشباب بيلعب رياضة، احسن من عفوا التسكع بالشارع او شرب السجاير او السكر او فخليه يلعب يا اخي، انت ليش زعلان؟ ثالث شيء، النقطة الثالثة، يرفع مستوى التستوستيرون. انتوا حتشوفوا مشاكل بالسرير، ده انت ضعيف جنسيا، مش حتكون عندك انتصاب. يا اخي عيب،
ما هاي بقول لك العلم يقول لك الناس اللي تلعب هذه الرياضة يزيد إفراز التستوستيرون. ممارسة الرياضة وألعاب القوى والرياضة بشكل عام. النقطة الرابعة حرق الدهون، يساعد على حرق الدهون وزيادة الكتلة العضلية. أنا من برنامجي لتخفيف الوزن وحرق الدهون، أنا دائما اللي يمتابعني من أول حلقة أتكلم إنه هدفي هو حرق الدهون وليس خسارة العضلات، خسارة الدهون وليس خسارة العضلات، هذا أيضا شيء مهم. هذه النقطة الرابعة. النقطة الخامسة تحسين الصحة النفسية للرجل. الرجل يحس بالثقة، يحس انه، وخاصة الشباب المراهق اللي بأول عمره، يحس انه قوي، يشوف انه عضلاته تنمو لانه في مرحلة نمو. طبعا اما يكون وضعه طبيعي بدون استعمال، وركز بدون استعمال اي هرمونات، هذا ينطي الثقة بالنفس، ينطي التكوين الصحيح للرجل. ممارسة الملاكمة ايضا طبعا رياضة خطرة، ولكن احنا هم مارسناها وتنطيك ثقة، تنطيك ردة فعل سريعة، تقدر تحمي نفسك، تكون تفكيرك سريع. الرياضة لها دور كبير، وخاصة للشباب، للأولاد، للشباب، للرجال، ينطيهم ثقة بالنفس، يعني يطلع رجل. النقطة السادسة تعزيز القوة والتحمل. طيب هسه إذا بالبيت عندكم واحد يشيل لك الكرسي ويشيل لك التخت ويشيل لك شو اسمه الغسالة ويساعدك بشيل الثلاجة، طيب المؤمن القوي أحسن من المؤمن الضعيف. أنت ليش تحارب هاي الشباب الأطفال الصغار، عفوا الشباب يعني اليافعين أو المبتدئين؟ ليش أنت قاعد تحبط بعزيمتهم؟ أنتوا بتاكلوا بروتين ليه؟ حتى تدمروا. يعني أنت حاسدهم على البيضتين اللي يأكلوها، عفوا أو ال5 بيضات، خليه يأكل. طبعا مع التأكد من الوضع الصحي. النقطة السابعة تحسين من قوة القلب، تحسين من صحة القلب. ليش؟ لأن ما دام العضلات تشتغل، وأنا دائما أشرح في الحلقات السابقة، إذا قمنا إحنا بتدريب العضلات فسوف تتحسن صحة الجسم بشكل عام. ليش؟ لأن إذا الجهاز العضلي، دائما أقولها هاي المقولة، إذا الجهاز العضلي لم يقم بواجبه فسوف تتأذى كثير من الأجهزة، وأولها الجهاز العظمي، المفاصل، الفقرات، أوجاع الرقبة عندك، أوجاع الظهر، هذه الأمور كلها إذا لم تقم العضلات بدورها بشكل صحيح، وخاصة بعد سن 40 نفقد العضلات بطريقة سريعة. ولذلك الشباب الصغار ودوا لهم هذه الرسالة، وصلوا لهم هذه الرسالة، لا يسمع هذه الكلمات المحبطة، بالعكس القوة زينة، القوة جيدة. إذا أنت تستثمر بصحتك بطريقة طبيعية وتلعب حديد وعندك نظام وتتبع برنامج معين وتكون لعبك بطريقة صحيحة، هذا ينطيك، هذا الاستثمار سوف تشعر بنتائجه بعد سن 40. سوف يكون تقدمك بالعمر بطريقة ليست سريعة وبشكل جميل، يعني ما تكبر بسرعة، ما تهرم بسرعة. فأوصلوا هذه الرسالة، شجعوا الشباب على ممارسة الرياضة، مو نحبط بهم. انتوا بتعملوا ايه؟ انت حتكون عندك مشاكل في السرير، يعني مركزين على شغلة السرير. هسه راح اقول لك شلون انه الرياضة ورفع الاثقال والحديد يساعد في هذه الناحية. طبعا تحسين صحة القلب، يخفف من ضغط الدم، وطبعا يحسن الدورة الدموية. وصلنا للنقطة دي، يحسن الدورة الدموية، العضلات تشتغل بطريقة صحيحة، توسع الأوعية الدموية، انسيابية سريان وجري الدم يكون أفضل. مع الدم يكون الكمية الكافية من الأكسجين توصل لجميع مناطق الجسم. البروستاتا يبيه تشتغل بطريقة صحيحة، بترفع لك مستوى التستوستيرون. ما دام الأوعية الدموية تكون يصلها كمية كافية من الدم والضخ بشكل جيد، والقلب يضخ بطريقة صحيحة، يكون الانتصاب ممتاز عند الرجل ويؤدي وظيفته بشكل ممتاز ولائق، وخاصة إذا كانت العضلات في جميع أعضاء الجسم أو العضلات الجسم كلها تشتغل بطريقة صحيحة، حتى إداؤه لهذا الشخص يكون أفضل في السرير. يبيه ما دام مركزين على السرير انتو وتحطموا من عزيمة الشباب والرجال ومركزين على نقطة السرير،
فهو بالسرير يكون أحسن من بعض الناس بعدة مرات. أنا ما أحبش أدخل بهاي المواضيع، ولكن يا إخوان الكرام أثر علي هذا لأنه هو يحبط من عزيمة الشباب. النقطة الثامنة زيادة الثقة بالنفس، تكلمت عنها. يكون ثقته بنفسه للشاب هذا لليافع للمبتدئ، يكون عنده ثقة بنفسه ويكون معتز بنفسه. وهذا الإنسان يلعب حديد، هذا يدفع اشتراك، يروح 5 مرات بالأسبوع مينيموم على النادي، يقعد ساعة يجاهد في نفسه ويرفع ويتطور. أصعب شيء إنك أنت منافسك يكون أنت نفسك. أما تروح على النادي أنت بترفع 20 كيلو وبعدها بشهر ترفع 30 كيلو و50 كيلو، تحس بالتطور. أنت منافسك أنت شخصيا، فأنت تنتصر على نفسك، هذا أهم انتصار.